عندنا هذه ما شاء الله تبارك الله جوهرة، طبعا فيها إشكالية في المساعدات الأمامية. لكن على طاري المساعدات، معلومة للمساعدات، لأن بعض الناس يكون عنده خلل في المساعدات، فيها تنسيم أو ضعف في المساعد يسحب عليها. طبعا إذا سحبت عليها راح تأثر على الطرمبة نفسها وتدخل نفسك في تكاليف أعلى. طيب ليش تأثر على الطرمبة؟ الطرمبة وظيفتها أنها تشتغل في بداية السيارة أقل من 10 ثواني أو 20 ثانية، تعطي الهواء المناسب للمساعدات. طيب إذا في مساعد يفرغ الهواء راح تشتغل مرة ثانية الطرمبة، يفرغ الهواء تشتغل مرة ثالثة، بهذه الطريقة لين تحتر الطرمبة، تحترق الطرمبة بعض الأحيان، فتكون التكلفة جدا مرتفعة. فلذلك إذا في عندك خلل أو ضعف في المساعد، يفضل أنك تعالج المساعد في أقرب وقت ممكن.